فلسطين كانت وتبقى وسوف. قصتنا ابتدت من زمان، قصة وصية الدين والقرآن. قصة وقف فيها الأخ مع أخوه، وصية معلم رب الأجيال. قصة حملها الأجداد وباقية بقلوب الأحفاد. هذه فلسطين. يكون قصدي انه اعطيكم درس في الدين. اوه يما كيف حالك؟ طمني عنك. جيرة واهل واحترام. فلسطين كانت وتبقى وسوف تعود الينا. سلام لأيد ابت ان تفارق يوما يدينا. إخاء وعشرة عمر ومليون ذكرى لدينا. فلسطين في القلب شعب وأرض وحق علينا. فلسطين في القلب وحق علينا.